ولدي تو عيط لي قال لي ماما نحب نشري كراسة، عندي ولدي في ال lycée، ب 26 دينار. قلت له نبيعوا زوز ولا ثلاثة صحايب ونطلع. هبط في الشتاء باش تاخذ، باش تبيع زوز ثلاثة صحايب باش تمشي تشري كراسة لولدك. الراجل عطاني على 3 ايام، تو عندهم جمعه الصحايب. حرنا في اي حاجه. والله الحمد لله، قلت لك ما كنتش هكا. حرنا حرنا، ما نجمش نقول لك بالعربي باش ما سمعش العباد. علاش انا تو نخدم نجي كراسة لولدي باش احكي لي، فرغ قلبك، احكي لي شو الصحة الدمعة هذه؟ الدمعة هذه وصلها الحماص والعطار والخضار والعباد تسالني فلوس، ناخذ من هذا ونحط على هذا، نلقى روحي مدينة. تصور ولا فجأة نلقى روحي مدينة في 4 ملايين. نجم لي قدامكم بركة، كنت المرأة البارح مش داخلك الحبس، تو باري داخلين الحبس. يعني مش ناخذيت، ناخذ من هذا الحماص هذا ما نحبش نمشي نصلوا فيه الجمعة ذا، حماصة هو قريب سنة 560 ألف. أنا عندي عام ونص بطالة، كنت لاباس عليا نحمد ربي ونشكر، سنة 550. حماص اللي بذنبه 126 دينار، ما عادش نحبوا نمشوا للحماص. في وجهك، سامحني في الكلمه، كثر تهرب في وجهك من بلاصة لبلاصه، كل مرة في نهج تبعد شويه، برغم انت تسكن هوني معناتها. مع كل احتراماتي، انا نسكن 5 دقائق على الولايه، 5 دقائق على الولايه. نوصل انا وراجلي، نقول له شبعت وهو يقول لي شبعت، باش ولادي يكملوا ياكلوا. بالحق هبطت باش نجي كراسة لولدي باش نخلص الراجل في الصحايب. كي يقف العبد تحس تشحت فيه، تقول له يجي خذ صعاب. تعبت، انا معاقة وام خمسة صغار، نسكن في وسط البلاد، علاش حالي هكا؟ اللي ما يعرفكش معناتها، انا قبل، خلينا نقولها، قبل كنت تخدم هوني مع صحيح انت سافرت، ولكن كنت تخدم، كنت ما شاء الله في عوض الباشا عندك ما شاء الله اربعة وخمسة بيشان وتخدم وتخدم معك في العائلات. عندي خير والبركه، نعاون في الناس، نمد للناس. حاولت حياتي في عام ونص، خاطر عندي خمسة صغار، نهز على هذا على هذا. كنت كل يوم نلقى روحي راجلي متعرض للحبس مسكين، خاطر عندهم الحق. كانت عندها سلعة في الدار، نبيعوا فيها ونصرفوا، نبيعوا فيها ونصرفوا. فجأة لقينا رواحنا في 4 ملايين. وين مالي السلعة معناتها؟ طالبوا بفلوس وطالبوني بفلوس. عندهم الحق، سامحوني، حتى كان تفرجوا بيا مصبروا عليا شوي. قال لك خلصينا بالشوي، ما عنديش بالشوي. تصور برد برد وانا عامله حديد في ساقي، ما عادش نجموا البرد. اليوم كان يشوفني بابا ولا خويا، خويا زوالي مسكين وبابا زوالي، واللي تتكلمني ما عادش نجم. اليوم ساعات تعرفش نقول سامحني ما غير.